الشرابة بالعراق، يعني العرقجي. اريد احكي وياكم بهالطريقة. انتو من ايام هارون الرشيد، لا مو من ايام هارون، من اختلق العراق قبل 8000 سنة. بس قلوا لي منو اللي وقف وياكم؟ اكو قلوا لي فلان مثلا وقف ويانا ودافع عنا وعن حقوقنا وطالب بحرياتنا الشخصية، منو؟ ماكو ولا واحد. انت صايم الصايم يا يهودي يا عبد اليهود. انا وقفت وياكم، هسه شنو المطلوب من عندكم؟ لان انا وقفت وياكم وانتم اشرف من غيركم. ومن جيت القرن كله وشاحن، لا عدتنا لا نبض ولا غازا يا شاحن. ايها العرقشيه كلكم اخاطبكم، توقفون وياي مثل ما انا وقفت وياكم. على مود الكرسي وشاحن.